كوكو بونجور بونسوار السلام عليكم لجميع الناس اللي كتشوف لاشين ديالي. معكم جوجي شان. جيسبر المحتوى ولا لو كونتوني ديال لاشين ينال الاستحسان والاعجاب ديالكم، وان شاء الله نكون ديما عند حسن الظن. وما كرهتش تدعموني بدي لايك وبالاشتراك في لاشين. اليوم جو ديسيدي باش ندير لكم البسطيله ديال الحوت اللي رجعات بسيطه، وغادي نعطيكم مكونات بسيطه وسهله ومتوفره في جميع الاسواق. الحمد لله. غادي نبداو على بركه الله بالمكونات او المقادير ديال البسطيله اللي غنحتاجو في هاد لا غوسيت. دونك نبداو على بركه الله بالحوت. الانواع ديال الحوت اللي هما كاين 3 الانواع اساسيه: الكروفيت، الكالامار، والحوت ديال الهبره ولا الحوت ميرلا. كنحتاجو بيان سور البصله اللي خاصنا نشحروها مزيان، خاصنا عاوتاني الفلفل على حسب الاختيار وعلى حسب الذوق، اما الاحمر او الخضر او الصفر. كنحتاجو بيان سور الهريسه على حسب الذوق حتى هي. كنحتاجو الزيتون مقطع شرائح، كنحتاجو المصير، وكنحتاجو الربيع. بالنسبه للشعريه الصينيه فهي متواجده في جميع المحلات في لي كارتي او في الاحياء. وبيان سور نحتاجو الشامبينيون اللي هو الفطر. بالنسبه للتوابل ضروري من الثومه، ضروري من الكمون، ضروري من الفلفل الاسود، ضروري من الفلفل الاحمر شويه، والثوم بودغ الا كاين، وبيان سور الخرطوم باش يعطي واحد المذاق زوين، وزيت الزيتون. باش نسمو هادشي كامل خاصنا نديرو طامه البنه ديال الحوت، وبيان سور ما نساوش الفرomage غابي باش الحشوه تجي معلكه وتجي زوينه. دونك في واحد المقيله كنديرو البصله تشحر، كنزيدو عليها الفلفل مقطع شرائح، كنزيدو الزيتون، كنزيدو الهريسه على حسب الذوق، وكنزيدو التوابل اللي ذكرتها مسبقا، والربيع بيان سور. حتى كنحسو بهادشي كله طاب كنزيدو شويه فرomage غابي. دونك في واحد المقيله شنو نديرو؟ غادي نسوطيو الكريفيت سي بون ونخليوه يرتاح ولا يبرد كيف كنقولوا. عاوتاني كنغليو الكالامار باش كنسموه بالثوم بودري اللي ديجا ذكرتو، وبيان سور واحد شويه ديال الضامه ديال الحوت. في جهه اخرى كنكونوا سلقنا الشعريه الصينيه اللي هي اساسيه وما كنديروش كميه كثيره. دونك كنرجعوا للمقيله اللي درنا فيها الحشوه الاولى لا فارس، كنحركو كنخليو ديك الريحه كتطلع ما شاء الله، رائحه زكيه كتطلع من هاد الحشوه، خصوصا الا ضفنا شويه ديال الليمون عصير. علاش؟ حيت الليمون كيعطي نكهه خاصه من كيتميلونجا مع الحوت. كنطلو دابا على الشعريه الصينيه اللي هي مازال نورمالمون سهله، هي جوست نحطوها، كنحطو الماء سخون فوق منها سي بون، وكنخليوها تقطر. دونك نخليوها جوست واحد 2 مينوت ونخليوها تقطر، ونقطعها تقطع صغير جدا باش ما تجيش طويله في الوسط في لافارس، يعني في الوسط ديال البسطيله. دونك دابا كنضيفها لافارس الاولانيه اللي هي البصله والمكونات الاولى. كنزيدو شويه الملحه بيان سور، كنحركوا جميع المكونات وكنرجعوا نشوفوا الكالامار ديالنا. خصنا دابا حتى هو يتقطر شي شويه، ونزيدوا له نسموه بشويه ديال الليمون ولا بودغ ديال الثومه اللي هي كتعطي واحد النكهه خاصه واساسيه، ونضيفوا تدريجيا لا بودغ. دابا خصنا نطلو على لا فرص الاولى اللي ضفنا لها الشعريه الصينيه، نحسو بها بردات شي شويه، نضيفوا لها شويه ديال زيت الزيتون. المحتوى كامل المكونات كاملين عرفتوا هاد المكونات اللي قلت لكم هما صراحه بساط ومتواجدين، خاصنا غير نتقداو الحوت وبيان سور الورقه ديال البسطيله. وهاد المكونات الحمد لله كيكونوا متوفرين. كنحركوا دابا الكالامار، علاش؟ حيت زدنا له لا بودغ في الاخر. انا ما قطعتوش، ما فضلتش نقطعو، كنضيفو حتى هو، وكنجيب واحد الملعقه ديال واحد العاشق ولا الملعقه ديال العود، وكنخلطوا هاد المكونات كلها. كيف كتشوفوا الكالامار في نفس اللون ديالو الاصلي دونك بيض مع جميع المكونات الاولى. دونك كنحركوا جميع المكونات،
كيف كتشوفوا في لا فوتو. دابا الكروفيت الكالامار كنحطوها مع الحشوه الاولى. هي الحشوه الاولى كنزيدوا عليها جميع المكونات. صراحه ما شهيتكم في الرائحه الزكيه اللي كتطلع ديال الحوت. دونك كنضيفوا عاوتاني الزيت ونقطع شرائح بيان سور بلا ما نساو، حيت هو كيعطي واحد النكهه، كيعطي واحد لو زوين. ونسيت بيان سور حاجه مهمه جدا اللي هي الورقه ديال البسطيله. ما عرفتش كل واحد منين كياخدها، ولكن انا جينيرالمون كناخدها من واحد السيده كتقادها رائعه. وباش ما تلصقليش في الطاوه بيان سور كنديروا البابي سولفيريزي هو الاول. من بعد كنحطوا الورقه ديال البسطيله كنرشوها اما بالزبده ولا بالزيت باش تجي زوينه ومقرمشه وزوينه. كنفرشوا حتى الجناب وكنبداو نحطوا لا فارس في الوسط. بيان سور في لا فارس جي با فيلمي واحد الحاجه اللي مهمه، هي نزيدوا لو فرماج غابي باش تجي معلكه وواحد النكهه زوينه. كيجي الفرماج دايب كتجي واحد النكهه هائله. دونك كنفرشوا الورقه ديال البسطيله الكبيره في الوسط، وكنفرشوا الوريقات عاوتاني من الجناب باش نغطيوها. كنحطوا باردون كميه من الحشوه اللي كتلزمنا. دونك كنقادوها مزيان اما بيديداتنا ولا بملعقه. كنقادوها انا دابا كنقادوها باليديدات. سي بون كنحطوا ما يلزم لديك الصينيه ولا ديك الطاوه. سي بون كنحطوا ومن بعد كنبداو نقلبوا الوريقات باش نغطيو لا فارس ونجمعوها بيان سور بالبيض. كومسا نكونوا قدينا الشكل ديال البسطيله اللي هو معروف الحمد لله، وجميع النساء في البيوت كيكونوا عارفين كيفاش كيقادوها. انا ها هي البسطيله ديالي مرتات. من بعد ما كيكون الشكل الخارجي منظم وزوين ومقاد كندخلوها الفور. بيان سور عندنا المكونات كلها طيبه من غير الورقه، يعني غادي ندخلوها الفور جوست باش تحمر الورقه على درجه مهيله. ها هي كيف كتشوفوا الورقه خرجات. هذه بالنسبه للشكل الخارجي بسطيله محمره شي شويه. باش نزينوها كنزينوها بالليم دوائر وكنزينوها بلو فروماج نحطوه حتى هو في الوقت ديال التقديم. كنحكوا الفرماج وكندخلوا جوست داك الفرماج يذوب من الفوق وكنقدموها للضيوف ولا العائله ولا لاي فرد من العائله. كتجي لذيذه ورائعه، ما تصوروش البنه ولا النكهه. سورتو من درنا الهريسه، درنا لا بودر ديال الثوم، درنا اللي مصير، هاد الشيء كله كيعطي واحد النكهه خاصه ولذيذه البسطيله ديالنا. انا هذه صغيره قدمتها جوست للعائله ديالي. والشكل الخارجي كيف شفتوا في الصوره الاولى ولا الصوره الاخيره من لا فيديو كتجي رائعه، كتجي هائله جدا جدا جدا، وكتجي معلكه من الداخل سورتو من درنا لها الفرماج غابي. دونك كنتمنى لاشين ديالي تنال الاستحسان ديالكم، لا فيديو تكون في المستوى تقدروا تقدموها مع اي حاجه عندكم في البيت. وبوغ البسطيله اللي كنقدمها النهائيه هذا هو الشكل ديالها. تحياتي.